تكون هيك عندها ستكون هاي من بتذكر دالة شغل عن طريق العدد والميل ثابت بلان ونبهتك قلت لك اذا هاي مش طاقه حركيه عمرها بتجيب تجيب دير بالك بس تيجي الكترون فولت بس تيجي بيهد قطعه حالتين بيضربها بشكل الكترون مش هيك حكينا عشان تصير ايش؟ جول الانتباه الوصل بينها هي كثير مهمه طبعا. بعدين منشأ طاقه الالكترون في المدار قلت لكم عنها مهمه جدا انه الالكترون معه طاقتين حركيه ووضع صح؟ ماشي. بعدين انتبه معي في النواه بدك تركز لي على موضوع طاقه طبعا اللي عنده مشكله في النواه مشكلتك هي المشكله التاليه ركز معي بس. في مبدأ اسمه مبدأ تكافؤ الطاقة والمادة. كيف يعني تكافؤ المادة والطاقة؟ هلا الكتلة تتحول إلى طاقة وفق مبدئين علميين في الكتابة. الطاقة تساوي الكتلة بسرعة الضوء تربيع الضوء والطاقة تساوي الكتلة 931.5 تمام؟ هلا هون لازم الكتلة تكون بالكيلو جرام غير هيك غلط. وتعطي الطاقة بالجول. انتبه. هون الكتلة لازم تكون بالكتل الذرية والطاقة بتطلع بالمليون الكترون فولت. انتبه لهذول كويس طبعا. وبعدين أي عملية نووية أي عملية في عند النواة انتبه معي كويس. الطاقة النووية طبعا في عندك طاقتين نوويتين. طاقة ربط نووية هاي خاصة بالأنوية. طاقة تفاعل خاصة بالتفاعلات. كويس؟ أي طاقة ضغط نووية شو بنجيب دائما؟ بنجيب فرق الكتلة بين قبل العملية وبعد العملية. يعني قبل وبعد بتضرب الجواب 931.5 بتطلع الطاقة. يعني مثلا طاقة الربط النووية كنت أقول لك مثلا نواة البريليوم 4.9. إذا علمت أن كتلة البروتون وكتلة النيوترون بعطيك إياهم هذول وكتلة النواة تبعت البريليوم 9 كتل ذرية صح؟ طبعا أنت بدك تحسب طاقة الربط النووية فكك من كل طرق الحل. هذا نواة البريليوم قبل ما تصير نواة بريليوم يعني قبل ما تتشكل نواة البريليوم شو كانت؟ 4 بروتونات اندمجت مع 5 نيوترونات فنتج نواة بريليوم. طيب جيب لي الفرق الكتلة بين قبل وبعد. بده فرق الكتلة قبل ان تتشكل نواة البريليوم بده كانت 4 بروتونات و5 نيوترونات نتجت نواة البريليوم. كتلة البروتون معطيك اياها. كتلة النيوترون معطيك اياها. ناقص كتلة النواة اللي هي 9 بطلع عندك 4 و4 زائد 6 ناقص 9 شو بطلع الجواب؟ 10.4 ناقص 9 بيطلع 1.4. هذا الرقم تضربه بشيء مع حضرتك بصير طاقة نووية. يعني بقول لك كمان مرة نواة الكلور إذا أنت بتعرفش لسه تطلع عدد البروتونات قديش عدد البروتونات؟ 17 عدد النيوترونات 20 معناته أنت بتفهم من هذا الحكي إنه نواة الكلور قبل أن تتشكل هي عبارة عن 17 بروتون اندمجت مع 20 نيوترون فنتج عن ذلك نواة الكلور. فرق الكتلة بيجيب قبل وبعد 17 بروتون اندمجت مع 20 نيوترون فنتجت نواة الكلور. اضرب بيطلع معك رقم بضرب بصير 1.5. أو طاقة التفاعل. طاقة التفاعل هذه بتخص معادلة هو بيعطيك معادلة صح؟ فأنت بتروح بتقول له بدي أجيب فرق الكتلة بين قبل وبعد. مين هم قبل وبعد؟ يعني التفاعلات قبل التفاعل بعد التفاعل كتلة سي زائد دي بيطلع رقم تضربه بصير 1.5 بسموها طاقة التفاعل. اصلا هم اصلا من علم واحد. انا بقول لك اي طاقه في علم النواه تحسب من فرق الكتله زائد ضرب 9.5. يعني مثلا لما اقول لك نواه البريليوم زائد هيليوم نتج كربون ونيوترون. اذا علمت انا كتله البريليوم بعطيك اياها طبعا 9.00025 وكتله الفا اللي هي الهيليوم 4.017 وأن كتلة الكربون 12.0022 وأن كتلة النيوترون 1.004. أنت بتروح بتجيب فرق الكتلة بين قبل وبعد. مين في عندك قبل؟ بريليوم وهيليوم. كربون ونيوترون. قديش فرق الكتلة بيطلع؟ كتلة البريليوم 9.0025 زائد 4.0017 ناقص الكربون زائد مين؟ النيوترون اجمع 5 و7
13 مع نفس السطر طبعا 3 4 13 ناقص 13.0026. شو بيطلع فرق الكتله بين هذول؟ 27. تضرب هذا الرقم 931.5. اي طاقه بقول لك طاقه فرق الكتله بين قبل وبعد تضرب 931.5. بعدين التوازن طبعا بدك تعمل تحفظ الدقائق عشان تعرف تكمل المعادلات، بس في سؤال مهم جدا في النواه اللي بالك. بس قطر النواه ثابت في العدد الكتلي أس ثلث. انتبه له هذا القانون بيحسب لك بس قطر النواه ثابت بعطوك اياه. بعدين اذا اعطوك عنصرين وطلب منك نسبه سي دي، طلب منك كتله اكس الى كتله واي، بتروح بتجيب العدد الكتلي لكل واحد فيهم A تقسيم C، وهي نفس نسبة حجميهما. نسبة الكثافات قديش تطلع؟ واحد دائما النسبة بين الكتل نفس النسبة بين الحجوم، لكن نسبة الكثافات واحد صحيح طبعا لأن الكثافات لأنه متساوية. بعدين الرسمة هاي مهمة جدا. محور الصالات مكتوب عليه معدل طاقة ربط نووية. مين بتذكر أكثر عناصر تماسكا واستقرارا عند الكتل 60؟ مين بيعرف ليش؟ مش تقول له لأنه أقرب لل60. هذا الأقرب لل60 إحنا بنحكيه طبعا، يعني مين أكثر تماسك 50 ل 40؟ بقول 50 بس مش تقول لي لا إنه أقرب لل60 لأنه معدل طاقة ربط النواة أكبر من هاي، فعشان هيك هو مستقر أكثر. وبدك تعرف تحلل البروتون. هاي المعادلة بدك تنتبه لها كويس، لما يسألوك كيف تستطيع النواة تشع بيتا وهي ليست من مكوناتها، اتفقنا انه تحلل البروتون يولد البوزيترون، قلت لك اللي فيهم حرف الباء، تحلل البروتون يولد البوزيترون، وتحلل النيوترون يولد الالكترون السالب، هذا الانبعاث بيتا. يعني لما واحد يقول لك كيف تستطيع نواة تشع بيتا وهي ليست من مكوناتها، بدك تقول له اي نواة فيها بروتونات زيادة، بروتون 2 3 4 5 ونيوتروناتها 3. بنعرف هي النواة شو مشكلتها؟ فيها 5 بروتونات و3 نيوترونات، بنحكي النواة فيها فائض بروتون. شو بتعمل هاي النواة؟ بتفك البروتون، تعمل منه نيوترون وتشع بيتا الموجب. فبتلاقي كم نيوترون راح تحلل، فبطلع عندها 4 ب4. وين راح البروتون رقم 5؟ قلنا تحلل، والنيوترون الرابع منها اجى نتيجة التحلل. أي نواة عندها فائض بروتون، فائض البروتون بتكفي. البروتون لأول حرف الباء هو سبب البوزيترون، وفائض النيوترون يؤدي إلى تحلل النيوترون. هذول معلومات النواة المهمة طبعا. اكتبهم عندك برضه هذول إذا بدك إياهم أو صورهم. اللي بده يحضر حصة نواة اللي قال مش فاهم النواة، بكرة فيها 12 حصة إذا بدك تعرف تحضرها كامل كذا. هي ساعة بكرة صح؟ هذه ساعة ونص كلها، تعرف تحضرها إذا حاسس حالك مش متمكن منها 100%. وين؟ في